السلام عليكم. كارا الوجدي او كاليانتي كما كيقولوا له الناس ديال الشمال. هنايا عندي واحد لتر ديال الماء مع واحد المعلقة ديال الملحة، خلطهم مزيان، و 250 غرام ديال الدقيق ديال الحمص. من بعد ما كنخلطو مزيان كنزيد عليه كاس لاروب ديال الزيت، واحد جوج بيضات. بغيتو تطربوا بالطراب طربوا، انا حتى التالي عاد غادي ندير واحد الخماره من فئة ديال 15 غرام. كنخلطوه مزيان بالضراب، نديروه في واحد الصينية تكون كبيرة، ما تخافوش واخا يكون جاري راه يلاه كيجي صافي. كنديرو في الفران على حسب نص ساعة، وهذا هو الشكل ديالو. يتقدم هكا مع الكمون والسودانيه الحارة. تقدروا ديروه في الباكيت على شكل ساندويتش كما كيديروا في وجده.